معوق شغل عماله؟ ايش اسوي لعد؟ من الله ينطيني؟ يوفقك، الله يوفقك. من الله ينطينا؟ يوفقك ويحفظك ويبارك بجهدك. زين، عندي سبع جهال. إيه. ها، سبعه؟ اي والله. الله لا يوفقك. حياك، وين رايح؟ والله طالع للشغل انا. وياه؟ اي والله، انا سايق تكتي. ها، انت سايق تكتك؟ إي والله. توصله؟ اي، واصله. عافية عليك، الله يحفظك. والدراسه؟ جاي ادرس. ها، تدرس؟ اي، ادرس واشتغل. بطل والله. اي والله. الله يحفظك. وين وصلت بالدراسه؟ والله الثاني متوسط مسائي. مسائي. إي ما والله. يخالف، انت يجوز واقع لك سنتين ثلاثه. لا. مو والله 4 سنين. شنو بطل بطل ليش انت؟ لا بطل ولا شيء. يعني من حداد نزلت للتك تك. اي، مو صار عندي تآكل بالمرء من الدخان مال الحداده ومعدتي انزرفت. فغصبا علي، يعني مو براحتي. شنو، تاكل وارات مال؟ لا لا، مو. صح. شلونك عين؟ اخبارك؟ نعمه من الله، انت الله شلونك؟ يحفظك. الله يحفظك. شنو شغلك؟ انا عندي معمل هنا مال ديباج. شرفك، عندك معمل وما تسوي القرعه؟ الموازنة يا موازنة، احنا ابوك النفط اخذوه والدنيا كلها اخذوها يا موازنة والله. انت تقدم على رعايه، تريد برميل نفط لو تريد راتب؟ عند استلام الحصه الطحين ياخذ الوكيل مثلا 2000 دينار عند الاستلام. ما احنا مثلا ماله احنا حتى نكون واقعيين، حتى احسن. هاك، هاي 3000. زين، انت شو مخلي المناظر بطرف الخشم؟ مو تباوع من فوق بعد الملابس من المناظر. شو تسوي هنا؟ منطقتي هاي. لا، انت شو تسوي هسه هنا؟ ناس جاي تخبز وناس ديك نيام تعبانه وهذاك صايم وذاك يشتغل وهذا يلطم وهذا انت شنو شغل عمل لو بس تزوبل بالفروع؟ بس اريد اعرف، يعني احنا مثلا واحد يذبح له طلي ثواب، واحد يوزع له قيمه دجاج، واحد يوزع مولده ثواب، يعني ينطي مولده ثوابات، هاي شلون هاي؟